يزخر جسم الإنسان بالأوردة الدموية التي تعد جزءا من نظام معقد ورائع لتوصيل الدم مع الأكسجين والطاقة إلى كل أعضاء الجسم، ويعمل هذا النظام بخفاء، ولا أحد يفكر في الأوردة والشرايين ما لم يخبره الطبيب بأمر ما يتعلق بها، أو أنها تفرض نفسها على المشهد من خلال ظهورها لتصبح مرئية من خلال بروزها في البشرة. وفي هذا الفيديو إن شاء الله سوف نتعرف على أهم أسباب بروز عروق اليدين. تبرز عروق اليدين لدى الرجال بشكل أوضح بكثير مما هو الحال لدى النساء، ويعود سبب ذلك إلى الفروق والميزات التي خصها الله تعالى لجسد المرأة ولم يخصها بجسد الرجل، والعكس صحيح. ففي حال النظر ليد رجل بوزن متوسط وطبيعي يمكن ملاحظة عروقه البارزة من تحت الجلد بكل سهولة، وقد فسر علماء الأحياء والأطباء ذلك إلى خلو أسفل طبق الجلد لدى الرجال من الدهون. أما النساء وحتى صاحبات الأوزان المتوسطة والطبيعية فلا يمكن ملاحظة بروز العروق في أيديهن، وذلك بسبب وجود طبقة من الدهون أسفل الجلد تخفي هذه العروق، وتتسبب حالة خسارة الوزن الكبيرة والنحافة الزائدة لكل من الجنسين بخسارة طبقة الدهون الموجودة تحت الجلد، وبروز عروق اليدين بشكل أوضح من ذي قبل. مع التقدم في العمر يبدأ الجلد بفقدان مرونته ونضارته، وتصاب طبقة الجلد بالضآلة ويفقد قاعدته الدهنية التي كانت تحافظ على شكله، وهو ما يؤدي في النهاية لظهور جلد رقيق، وبالتالي تظهر العروق البارزة. يكون بروز عروق اليدين دلالة مرضية تحتاج إلى علاج واستشارة الطبيب في بعض الأحيان، حيث تصاب الأوعية الدموية والعروق بالتمدد وتأخذ حيزا أكبر من حيزها وتبرز من الجلد، وقد تتعدد المشاكل ما بين إصابة والتهاب في تلك العروق. التدخين يعتبر من الأسباب الكبيرة التي تؤدي إلى ظهور العروق، حيث يؤثر التدخين على الجلد بشكل كبير جدا، فيجب التوقف عن التدخين والابتعاد أيضا عن الأماكن التي يوجد بها المدخنون. توجد حالات تبرز فيها العروق بشكل مؤقت مثل وقت ممارسة التمارين الرياضية، وخاصة عند ممارسة ألعاب رياضية صعبة ورفع الأثقال والركض وغيرها من الرياضات المجهدة التي تتسبب في انتفاخ العضلات وتصلبها وزيادة ضغط الدم في الشرايين لأداء المجهود العضلي، عندها تدفع بالعروق للخارج. من الممكن أن تكون مشكلة بروز عروق اليدين وراثية أو مستحدثة في صمامات العروق المسؤولة عن سريان الدم من الأعضاء باتجاه القلب، وعندما تلف تلك الصمامات يعود الدم ثانية للعضو وينتفخ الوريد ويبرز، وقد تكون مشكلة تصلب في الشرايين وعجزه عن تغيير حجمه بالضيق والانبساط. ارتفاع درجة حرارة الجو من مسببات ظهور عروق اليدين لدى بعض الناس بسبب ارتفاع درجة الحرارة داخل الجسم مثل خارجه، عندها يصبح الدم حارا ويلجأ الجسد لإبراز العروق بغرض تهدئة درجة الحرارة داخل الأوعية الدموية وتبريدها حتى لا يتسبب ذلك في مشكلة عضوية. من أسباب ظهور عروق اليد الخضراء الإصابة بالدوالي، وهي حالة يكون فيها الدم الموجود بالأوردة غير قادر للتدفق إلى الخلف لضعف الصمام الموجود بالوريد. في العادة تبرز دوالي في منطقة انحناء الساق أكثر من وجوده في اليد، لكن في بعض الحالات القليلة تظهر على شكل عروق خضراء على سطح اليد.